وعلى 2000 درهم عقاب. ايوا 2000 درهم تانتينا تجيبها نمشيو نخسروها عاد العشاء. بعض المرات كنجمعوا على العائلة ونمشيو نتعشاو عشاء عائلي وكنخسروها. العشاء عائلي ونعمل. الحمد لله تحيد عام الصحة تنتي. نخرجوا انا وياكم عمر ومريم نمشيو على vacation، خسروها اكثر من الناس. oui. ايوا. صبر راسك بحالي خرجت مروه ومريم عملت لهم ال shopping. عرفتي دابا المهم الحبايب ديالي تشوف بزاف بكم الصراحه. لقيت في الكومنتيرات وصال جاوبنا تخلعنا عليك. شوفوا اختكم وصال ما عندها والو، اختكم وصال كما خلقتها يماها صافية بحال الحليب. الحمد لله. قال لك وما النصر الا من عند الله. من عند الله ونعم صافي. بالله، الحمد لله يا ربي. اللي من علي قال لكم 2000 درهم كيدير بها ال shopping غير مروه ومريم، ولا غير وحده فيهم، مريم ولا مروه. وانا تنقول حمو جاب الياجور، حمو سخا وجاب الياجور يا خوتي، وقال لك عيسى غاب الداليه وعيسى غاب الجنيبات ديال الزنقة. اول حاجة خوتي غنقولوا صراحة الله على السلامة ديال علي. والله خوتي عجبنا الحال ملي خرج ووضح، لحقاش والله العظيم الا ما نبغيوش ليهم شي حاجة اللي قبيحة وما نبغيوش لهم شي حاجة اللي تضرهم. و message كان واضح نحمو، قال له هنيئا لك ب 2000 درهم، وحنا الا بغينا نخرجوا من اليوتيوب درنا علاش نرجعوا، يعني من دابا الا بغينا ما نصوروش ما عندناش مشكل، اجمعنا الفلوس درنا علاش نرجعوا ونعيشوا. وكان كاع الا نفرض حنا حبسنا من هذا اليوتيوب والخير عيبقى مستمر، ويدي ما عمرني ما غنجمعها، نبقى ندير الخير كما كنت من قبل. والقناة تناكل ونوكل bien sûr، هادشي راه معروف اخوتي، عكس واحد اللي تنشوفوه ما يبين، ما يقول الله يخلف، ما يقول عندي والو، ديما العقر ديما العقر ديما ما كاينش ديما والو. الحمد لله بان الحق وبان المصداقية. قال لك حمو راك تما، غني مع راسك، غير غني مع راسك وهضر كي بغيتي، وبالصحه 2000 درهم. وانا نقول حمو سخا، قولي 2000 درهم ديال علي هي اللي شرا بها الياجور والسيما، وبعليها فرحان. لاول مرة تنشوفوا حمو شرا الياجور، واخا الياجور اخوتي واقيلا دايرة درهم ولا جوج دراهم، والله ما عارفاش اخوتي باش ما نكذبش عليكم، لحقاش انا ماشي بناية ما عارفاش زعما الياجور شحال داير الثمن. المهم ما عليناش، غنرجع. المهم هذاك الفلوس ديال علي 2000 درهم ديال وصال و 2000 درهم ديال علي، هي خوتي 80000. قالت لكم وصال راني صافية بحال اللي خلقتني يما، يعني ما كاين والو الحمد لله، ما عندها يعني شي حاجة، شي تهمه، ما عندها حتى شي حاجة، لحقاش وصال ما دارت والو. علي قال راه عنده ديك الشهوره، ولكن تنظن هو اللي طلق شي حاجة ديال حمو ما خصوش يطلقها، ولو ما صوروا بالخاطر وصوروا كانوا مع بعضياتهم وكانوا سمن على عسل، باش ما نكونوش منافقين، كانوا بجوج سمن على عسل، ولكن دخل الشيطان بيناتهم، طرا اللي طرا وصرا اللي صرا وجرى اللي جرى، هادشي اللي عطا الله ما عليناش. المهم الحمد لله خرجت هكا، وكما تنقول لكم ديما وهي قالتها وصال اليوم، شوف اخوتي اللي ياكل خبزكم اللي ياكل خبزكم ما يخرج يضرب فيكم، ما تفرحوش ليه، ما تفرحوش ليه، لحقاش الطعام تيخرج، الطعام تيخرج، ما عمركم ما تفرحوش شي واحد كلا خبزك وخرج هضر فيك، لحقاش الطعام تيخرج وما عمر ربي ما تيخيبك. ضروري يا خوتي تتاخذ الحق ديالك من عند الله سبحانه وتعالى وتتشفي فيه وانت في الدنيا. ما غنقولش كتشفى فيه، ولكن تتشوف داكشي اللي داك الانسان درتي فيه الخير تيرجع فيه بالشر، وهذه كافيه، وهذه كافيه. المهم التوضيحات، وهنا غنقول خالتي صافية الصراحة مفاجأة اللي قالوا جاو عندهم يقولوا على السلامة. المهم فيها الطوموبيل وفيها 4 شهور ديال راكم عارفين ديال ال sursis. المهم قالوا له على السلامة، ملي خرجت هكا سالكة وعلى سلامتك، ملي خرجت طريفه، يعني ملي خرجت هكا الحمد لله، والله الا الحمد لله اخوتي، والله العظيم ما نبغيو زعما شي حاجة اللي تضر شي واحد فيهم، لحقاش كما كان الحال تيبقاو عائلة. واحد النهار باذن الله، ولو هذا النهار تيبان ليا مستحيل، تيبان لي مستحيل، ربما واحد النهار يرجعوا، ربما هادشي لا بوش لاقم دار عقلو، هادشي لا بوش لاقم مشى عندي ما هو باباه، ولكن. قال لهم انا مازال عنجري ونجاري ومازال عنمشي وعندير الاستئناف وعندير سميتو وعندير النقد والابرام وعيدير بزاف. قال لك هو مازال باغي ياخذ الحق ديالو من عمو. علاش؟ حيت كان موكلو. علاش؟ حيت كان تيصرف عليه. علاش؟ حيت كان هازلو المسؤولية ديال اولادو. هذه هي الحقيقة خوتي، والله العظيم الا احسن حاجة ملي خرجوا ووضحوا هاد التوضيحات. وخا بزاف الناس اللي ما يعجبهمش التوضيحات يقول لك لا لا خوتي، بالعكس مزيان يوضحوا باش ما يخليوش المتابع يعني تيتسائل وتيسمع شي كذوب شي قناة وتيكذبوا كيبغاو. مزيان، انا تيعجبني هكا النقيطات على الحروف. هو خرج، حمو خرج ووضح وقال هو فرحان. علي خرج قال له انا 2000 درهم تندير بها ال shopping لبنتي، يعني ماشي يعني كما تنقولوا كلمة وجاوبوا على كلمه. قال لك هو ما تيخرج كاع غير العائلة تيخلصها وتيخلص كثر، ما تيخرجوا شي عشاء عائلي ولا تيخرج بناتو. فهمتوني؟ هادشي راه عادي الحمد لله، السيد عنده منياش، اللهم لك الحمد. وقال لكم راني درت علاش نرجع، راني درت علاش نرجع، راه غير هادي راه كافيه وفيها بزاف. يعني السيد راه الحمد لله عنده خير وعنده خمير وشرى l'appartement ديالو، اللهم لك الحمد. هو كراهم تيصيروا عليه كما تنقولوا، تيدخلوا له الشهرية من هنا ومن هنا. اما اليوتيوب هو فقط ما بغاش يخليه للمتابعين الوفيين المحبين ديالهم، وفي نفس الوقت ما يسمحش في اليوتيوب ضد البقابق، حيت البقبوقه داك النهار اللي بغات وداكشي اللي بغات، باغا تبقى تعوم في اليوتيوب غير بوحدها وتاكل على ظهرهم وبسميتهم. لا لا لا، حنا ما بغيناش وصال تسالي من اليوتيوب، بغينا وصال تستمر واخا تشطب على زنايق واخا تسيق على la terrasse، المهم الفيديو يتحط باش تخدلها، لحقاش هي الحلم ديالها وصال تنسحب من اليوتيوب. ولكن ما تنسحبش باذن الله، ما تنسحبش الا صافي الا قالت راني عييت ولا علي ما بقاش باغي يمونطي ليها، هذيك حاجة اخرى. وما جاو البنات وتبارك الله، عاد يجيو عفوا البنات ويعاونوها، يعني داكشي الشغل دابا التماره اللي عندها يولي جاي عادي، حيت اخوتي ثلاثة اليدين صلى على النبي راه ماشي يد وحده، يد وحده راه كاع ما تتصفقش. المهم شفنا المرات خاها جات، جا خاها، المهم جاو يقولوا لها على السلامة. صراحة متى تجمع العائلة خوتي شي حاجة اللي زوينة، ولكن هنايا المهم فرحت بيهم، درت لهم العشاء ميريندا. الصراحة ما كايناش شي دار اخوتي سبحان الله، جيب لي تدخلي عندهم هاد القاش قرقشه على كاجو، هاد ال pistache، هادي هادشي راه معروف سبحان الله في اي دار. وكما قال علي تيخبعوا علينا، تيخبعوا علينا حتى تيجيو الضياف ويفاجئونا، ماشي مشكل ماشي مشكل، المهم الخير كاين. وملي الواحد تيخلط عليك اخوتي وفي الليل راكم عارفين البادية ما تيكون لا حانوت لا والو، يعني تمشي الام ديالك تجبد لك الميكه وتزوق الطبيله ديالها. هادو هما الامهات اللي كما تنقولوا تيبغيو يكبروا براسهم وبرجالهم وبديورهم، لا يخطيهم علينا الصراحة الله. ايوا هكا وصال كاملين اخوتي صراحة الله، يعني اي دار جيب ليا تلقى عندها، الا ما لقيتي والو تتلقى كيكيس وفريسكوكو، هادو بجوج كاع. الا ما لقيتيش هادشي القرقشه فريسكوكو وكيكيس ضروريين من الاساسيين في البيوت الجبلية. ما عليناش، المهم الحمد لله ملي جات خالتي الصافية وتقول لبنتها الحمد لله خرجت طريفه، والله العظيم الا فرحانين وربي اللي عالم. خوتي غنقول لكم اللايكات وال partage وشكرا لكم وراكم عزاز وغاليين. وانا غنقول نحمو هنيئا ليك 2000 درهم صحتك، شري الياجور، شري الشبكة باش تضلل على الداريه باش تطلع لك فوق الدار، بصحتك وراحتك.